سنو وايت ممنوع في لبنان. بس ليه؟ عشان بطلة الفيلم دي الساحرة الشريرة طلعت شريرة بجد. هي دي بطلة الفيلم جال جادوت، مجندة سابقة في الجيش الإسرائيلي وداعمة لإسرائيل على مواقع التواصل الاجتماعي. ده مثلا بوست عملته في أكتوبر 23 بعد أحداث 7 أكتوبر، كتبت فيه إنها تدعم إسرائيل، ما ينفعش الناس تقف على الحياد ضد العمليات الإرهابية والإرهاب اللي بيرتكب ضد الكيان. عشان كده منظمات زي BDS طلبت بمقاطعة فيلم سنو وايت، مقاطعة أي دعم ثقافي للكيان أو من يمثله. لبنان كمان قالت إن عرض الفيلم ده مخالف لقانون الدولة اللبنانية أساساً اللي بيمنع التطبيع وفقاً لقانون مقاطعة إسرائيل لسنة 1955، وبالتالي عرض فيلم بتشارك فيه مجندة إسرائيلية سابقة ده نوع من أنواع التطبيع الثقافي، وده مخالف لقانون الدولة اللبنانية. وزود على كده إن جال شاركت مع الجيش الإسرائيلي في وقت الحرب على لبنان سنة 2006، كانت مدربة لياقة بدنية للجنود الجداد. الأعداء هنا دخل بيرسونال. والكويت كمان منعت عرض الفيلم في سينماتها. عايزة أقول لك بقى يا برو إن المجندة الإسرائيلية دي مش بتمثل بس في سنو وايت، دي عاملة فيلم إن شاء الله عن الملكة كليوباترا، هي بقى الملكة كليوباترا نفسها. إيه رأيك بقى في الكلام ده؟ ولا سيبك أنت من كل ده؟ أنت أخبارك إيه يا برو؟